شلونكم؟ فاطمة، شلونك؟ شلون صحتك؟ الله يسلمك، رحم الله والديك. احنا من محافظة ذي قار، قضاء الرفاعي، جايين اليوم هنا لبغداد زيارة قار، رحم الله والديك. انت شلونك؟ نورت بكم بغداد وتشرفت، والف هلا. النور بيك ان شاء الله، النور بيك، رحم الله والديك. ايش قد تجون لبغداد؟ والله كل شهر شهرين هيك نجانا. بالنسبة لي اجي لبغداد. حياك. انت والعائلة لا وحدك؟ لا، انا مرات وحدي ومرات العائلة وياي. كل الهلا، حياك الله. شو العيون الحلوة؟ رحم الله والديك. الله يحفظك ويستر عليك. أنا أحلى منها. لا عمي والله عيونها احلى منها. ايش قد حلو ما شاء الله، عيونهم اثنينهم زرق. هاي زينب بنتي. زنوبه عيونك هم حلوة. يا عمري يا عمري، شنو هالجمال؟ شلون اقول لك عيونك على اليمن والمصانع ما شاء الله، يا عيونها ملونة. اشوفك بالتيك توك. تشوفيني بالتيك توك؟ حلوة ولا مو حلوة؟ حلوة. حمزة يطلعني حلوة ولا لا؟ الصدق. حلوة. هي دائما تقول حمزة تعال. وين حمزة؟ وين؟ ايوه. عرفت عرفت. قولي له تعال شوف عيوني. تعال شوف عيوني. تعال شوف عيونها حمزة، شوف عيونها ورموشها. شوف ما شاء الله يا ربي، صلوات على محمد، أمريكية. شوفوا الناصرية شلون عندها إنتاج يخبل. ايه. مو بالله؟ يا عمري والله. أنت شنو اسمك؟ زينب. أنت أختها؟ لا لا. شو تصيرين منهم؟ بنت اختي. يعني خالك. زين أنت جاية وياهم لبغداد؟ لا، أنا ببغداد. يا عمري والله. زين شو رايكم تجون هنا؟ أنا عبالي أنت هم جاية وياهم من الناصرية، وين أنتم ساكنين؟ بالشعب. تجون كل قد للمول القاهرة؟ يومية يعني، بين يومية؟ ايش عندك يومية؟ حتى المحلات يومية ما يجون. لا، بين يوم ويوم. والله مسوية فضل يعني بين يوم ويوم، يعني أنت متأخرة بالموعد. هي جابتنا اليوم للمول. شلون؟ هي جابتنا للمول. أنت اختاريتي تجون هنا؟ إيه. حلو، من حسن حظي شفتكم. إيه. عفي عليك، خوش اختيار، بعد يجي اختاري صح حتى تطلع لك. إيه. okay؟ okay. شلون؟ انت حلوة. والله عماني مو بجمالك، والله أنا استسلم. بالتيك توك يومية. تيك توك، بس أنا استسلم واستقيل من الجمال إذا أنا وياش نتقارن. الله يستر عليك حبيبي أنت. فدوى لو تقولي لي خدودك على اليمن. ما أدري. شنو ما أدري؟ هاي الخدود الحلوة على اليمن، هذا السمار العراقي البغدادي على اليمن. والله ما أدري. شنو أمك ما عندها خدود؟ لا ما أبوك عندها. ما عنده خدود؟ لا. خوالك عمامك؟ عمامك. وراثية؟ عمامك؟ قولي لعمامك خدودكم تجنن. خوش؟ ايه. زين أنت متستقبلة بيت خالك شلون ضوجيك؟ لا ما ضوجي. تحبيهم؟ احنا ماخذينها ويانا الناصرية، طالعين الناصرية هسه حاليا. الناصرية؟ إيه. الله عليك، سلمي لي على هالشاطرة. خوش؟ راح نعطيك هدية، ما راح أسألك سؤال، سلمنا على أهل الناصرية. هذه هدية مقدمة من معمل شياو للألبان والآيس كريم للصناعة العراقية، بألف عافية. هذه الظروف مقدمة من عندهم، ما راح أسألكم سؤال حتى تلحقوا ترجعوا للناصرية. شكرا، مشكورة رحمة الله. لا لا عليك، كيف؟ احنا مشكورة رحمة الله، فرصة لي. سعيدة شفناك والتقينا بك. مشكورة. شرفنا، مع السلامة. مع السلامة. حضن كبير. تودي وياش للناصرية، okay؟ إيه. bye bye. يا روحي يا عمري. عمري. bye bye. ألف هلا، كل الهلا.